السلام عليكم. غادي نشارك معكم بطاطا مسلوقة. سلقت البطاطا، درت فيها الماء، الملح، حسب الذوق. سلقت خيزو، درت فيه حتى هو الملح. قطعت هنا الربيع، الثومه، دابا غادي البطاطا غندير فيها الربيع، البصله هي غادي نقطعها. اللي بغى يديرها خضرا يديرها، اللي بغى يطيبها غيطيبها، كيبقى داكشي اختياري. رقاقه مزيان البصله. غادي نشد الكميله، غندير فيها مطيشه، مطيشه مقطعه، ديال الشرميله، ديال خيزو، البطاطا نخليها هكاك، ندير فيها البصله والربيع. دابا غندير الربيع، وغندير شوية الزيت، وغندير التحميره والكمون والسكينجبير. غادي نردهم نشرملهم تذوب مطيشه، وغندير فيها خيزو، خيزو راه مسلوق. ندير شوية الملح على حسب الذوق. الشرميله اللي شاركت معكم ديال خيزو. دابا غندير خيزو، خيزو مسلوق. دابا درت الشرميله خيزو اللي شاركت معاكم، درتو وسط الشرميله، الثومه، مطيشه، الربيع، درتهم حتى طابو صافي. ودرت معاها خيزو مسلوق، خيزو تسلقتو وسط الماء والملحه وخلطته معاه. الشلاضه اللي شاركت معاكم ديال خيزو، شرميله، مطيشه، ثومه، بطاطا مسلوقة، سميتو الربيع، بصله. دابا غندير فيها شوية زيت العود، زيت البلدية. خيزو غندير ليه الربيع طري خضر. ومرحبا بكم.